يا ريت من خبرتك واحنا بنتست المنتج ايه افضل طريقه نجيب بيها كرييتيفز نتست بيها في الاول. بص، في مقولة أجنبية حلوة بتقولك ايه don't reinvent the wheel، يعني ايه ما تعيدش اختراع العجلة. يعني انت مثلا خلاص ان الناس اخترعت العجلة او مثلا العربية عبارة عن عجلة مدورة، حد شركة تانية مثلا قالت لك انا عايز اخترع عربية جديدة، فتيجي تعمل ايه؟ تقولك انا بدل ما اعملها عجلة هعملها مربعة. هتمشي؟ اكيد مش هتمشي، صح؟ هو نفس المنطق كده، انت هتشوف ايه الكرياتيفز اللي شغاله كويس وباعت كويس بره، تاخدها هتعدل عليها حاجات بسيطه، هتخليها بالعربي، كرياتيف بالعربي، هتعمل منها فيرجنز كتير، هتغير اول 3 ثواني مثلا بنسميها هوك. ممكن تعمل فيرجنز تانية منه، ممكن لو المنتج عندك في مصر تشوف البره الكرياتيف اللي مشي بره وتعمل زيه برضو واحد تاني هنا، يعني تصور واحد زيه هنا. بس اسهل حاجه تاخد حاجه شغاله بره وتعدل عليها. طب تاخدها ازاي؟ هتدخل على الادز لايبرري بتاع الفيسبوك، هتدخل تشوف تكتب اسم المنتج بتاعك او تشوف مواقع بره بتبيعه وتاخد الكرياتيفز بتاعتها اللي هي شغاله اكتف بقالها فتره كبيره او فضلت شغاله مثلا شهر بحاله، هتاخدها هتعربها، هتعمل سبتايتلز بالعربي او هتعمل دبلجه بالعربي او وات ايفر بقى، هتعدل عليها ازاي وتستخدمها. ده في الاول خالص عشان تقدر تتست بيها.